السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديده على قناه كيهوم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الله يدخل عليكم هذا الشهر المبارك ان شاء الله بالصحه والسلامه وبكل ما تمنيتوا. هذا الفيديو هذه درتها باش نشارك معكم كيفاش كنحضر رمضان، ماشي كوتي كويزين وطياب وفريغو لا، الكوتي ديال كنوجد مع الدراري. حنا بحكم اننا في بلاد ماشي مسلمه، دونك الدراري ما كيحسوش بهذاك الاجواء ديال رمضان على برا سي بور سا كنحاولوا نديروا لهم نخلقوا الجو ونردوا هذا لو مو هذا سبيسيال بالنسبه لهم. كندير لا ديكوراسيون، كنديروا دي زاكتيفيتي وغنخليكم صراحه مع هاد اللقطات هادو وانا كنتقدى. لا بلوبار ديال داكشي اللي خديت صراحه الناس اللي كاينين هنا راه مدوله، راه ما نتوما كتشوفوا الغايون ديال لي فيت راه فيها بزاف ديال لي شوا. لو تيم اللي غناخذ هذا العام هو لارجون باردون دوري او لو نوار. داك العام كنت درت لارجونتي دونك بور شونجي. نخليكم مع اشنو تقديت ونعاودوا نتلاقاو من بعد في الدار. وهنايا بعد ما ساليت التقديه ديالي انا غادي نشارك معكم اشنو خديت. كما قلت لكم راه غنختار لو تيم ديال الدوغي والنوار. صافي خديت هادو راه كارطوني. هادو دابا تشوفوهم من بعد غادي نقطعهم نديرهم على شكل هلال ونجيمات. خديت هاد الحروف هادو اللي غادي نقطع في الطابلو اللي غندير، حيت غندير واحد الكالندري ديال 30 يوم. وهادو كما كتشوفوا غندير بهم غنعلقهم في السقف مع هادوك النجمه والهلال باش يعطيو داك الديكوراسيون زوينه. صافي الصراحه غنكتفي بهذا. كنت باغا ندير هاد لا كورون لبنتي، نشوفها شحال فين واصله في الطول باش تكون كتصلي معنا اوليو باش دير باش ندير ليها الفولار وهي كتصلي. يعني دابا عاد بغيتها تبدا كتغطي شويه راسها في الصلاه. فنشوف هكا تجي هكا زوينه بحال اون برانسيس. ممكن وقيلا هذا جاني قصير غادي نحيدو غندير شال شي واحد من الشيلان ديالي وتجيها بحال لا كورون وتكون هذه هابطه ليها على راسها وكتيفاتها باش نكونوا كنصليو في الدار. هذه فكره. وهذه كتبان بحال شي كروه، هي راه ماشي كخوا، راها زعما نجيمه. دابا غير مع الفيديو كتبان بحال اون كخوا. شنو اخر؟ هادو دي ديكوراسيون كما قلت لكم اللي غتشوفوا من بعد فين غادي نخدمهم. هادشي اللي خديت من دولارما. خديت لي بونبون اللي غندير لهم كل نهار. غياخدوا شي حاجه هادو راه ديال الشوكولات. صافي خديت هذا بابي اديزيف ولكن قاصح
كيف بحال روبوست نيت. غادي تشوفوا من بعد لاش غادي نستعملو. الصراحه كنت باغا ندير دي كارطون ديال لي بونبون في الدوغي، ما لقيتش. قلبت في دولاراما، قلبت في مايكلز، والمارت، يعني هادو اللي حدايا ما لقيتش داك لو ستيل الشكل اللي بغيت. دونك غادي نصنعهم من راسي هادوك لي كارطون. فاش غندير لهم اللي غنعلق في الكالندريي صافي. هادو يعني الناس ديال هنايا راه يلاه داز باك مخرجين هادشي سبيسيال، يعني مرخصينو بزاف دابا حيت داز باك. خديتهم دي بتي كادو اللي غنعطيهم مره فاش غيسالي كل سيمانه في رمضان. غادي يستاهلوا كادو. غادي تشوفوا ميم لو برينسيپ غنشرحوا لكم من بعد فاش غنكون كنوجد الكالندريي. بغيت نوريكم بعدا شنو خديت. هذه حتى هي الوليد كما قلت لكم. شو هادو اصلا كان ب 298، راه زادوا نقصوا فيه واش 70% ولا 50%. المهم راه بقاو رخاص بزاف. واخا باقي هذا حتى هو خديته من دولاراما. هذا هو لو طابلو، راه كبير ما غيبانش هكا. شوف واش غيبان هكا. هذا هو اللي غندير فيه الكالندري ان شاء الله ديال رمضان. شنو خديت اخر؟ هذه كما قلت لكم استغليت هادشي دابا اللي خارج ديال باك في السولد. هذه بدا كبيره عجبتني لا كولور بزاف بايتي. هذه راه فيها في وسط منها جوج بيضات اخرين، يعني وحده بحال لي بوبيروس، وحده صغر من الاخرى. هادو ان شاء الله هادو خديتهم من مايكلز، حتى هما كدير 27 غنقصوا فيها 75%. هادو ما غنستعملهمش دابا، غنخبيهم باذن الله الله يطول لنا في العمر العيد الصغير. خديت هادي باش ندير لهم فيها لي كادو ديال العيد الصغير باذن الله الله يطول لنا في العمر صافي. وهادو هما اللي غادي غنجمع دابا الطبله وغنشرح لكم هاد الوراق هادو كاملين ديالاش. خليكم معايا نجمع هادشي ونبداو التحضيرات. هنايا كما قلت لكم طبعت هاد بزاف ديال لي شوز. هذا غنشرح لكم. هنايا هذا سي هذيك ديسك ديال الصلاه مازال غنقطعها وغادي ندير ليها واحد بحال لي كوي من هنايا. ما خصني نقلب على شي حاجه اللي دو فاصون انها الدور، يعني فاش غنقول باش نشرح باش يعرف الوقت بور سو سيتوي دون لو طون في الصلاه. هذا راه الظهر، العصر، المغرب، العشاء، يعني اشاك فوا توصل شي صلاه غيولي هو يجي ويدور لي كوي لهنايا. سي اون فاصون بور باش يلاه يزعموا ويكونوا في كيفاش غنقول لها، يعني بور لي زينيسيي الصلاه في هذا الشهر هذا. هذه هي هنايا طبعت اون ليست فيها ادعيه. هنايا عندي 30 دعاء كل نهار، يعني ياخذ غنقطعهم. نتوما تشوفوا غنقطع كل دعاء وغنديرهم في واحد البوكال، وكل نهار يهزوا دعاء. ممكن نشرحوه لهم ديك الساعات. انا كنقول هذه نديرها لهم قبل ما يأذن المغرب. يهزوا الدعاء نقراه لهم، يحاولوا يعاودوه من ورايا ونشرح لهم لاش كيليق شنو هو المعنى. هنايا بحال دابا ديال تشميت العطيس الحمد لله، يعني بزاف بزاف. ها هما كما قلت لكم راه 30 عندي هنايا 30 دعاء كل نهار يكون واحد. هذا بوسكي ديال الادعيه ياك. ها 30 دعاء هنايا تبعتهم. راه مازال يلا غادي نغوليهم. اونتر بارونتيز هنايا الناس اللي كاينين هنا في كندا، انا راه طبعت هادو في البيبليوتيك. كيتلقى مرخص الا طبعتيهم من عند بيرو غرو ولا شي بلاصه اخرى. المهم هذه زعما غير كمعلومه، انا طبعتهم في البيبليوتيك. هذا مون كايي جو اي اكتيفيتي. هنايا كل نهار يهز هذا لو كايي هذا ويديروا اون اكتيفيتي. انا غنوريكم داخل شنو فيه، ما نخربقهمش. يعني بحال دابا هنايا شيرشي كونت شاك اوبجي دوموندي، النخله، الجماع، القران، الهلال. هنايا دي اكتيفيتي بحال ما هكا لا كرياسيون ديال الله ولا فابريكي. كيما قلت لكم اون ليان مع رمضان، مع يعني فيهم الحروف بالعربيه، يعني ادابتي بالنسبه لاج. انا كنهضر على كما كنقول ديما لاج ديال وليداتي راه 6 سنين ونص، عليه 7 سنين
و 4 سنين ونص. هادو لي ليفر داكتيفيتي كيما قلت لكم راه غنغوليه وغادي نجمعو باش كل نهار يديروا اكتيفيتي. شنو اخر طبعت لي بون زاكسيون. هذه حتى هي فكره. بون هادشي كله لقيتو سور انترنيت، حتى حاجه ما درتها انا. درت لي ريشيرش ولقيت هاد لي دوكيومون. في التحت راه غادي نحط كاين وحدين لقيتهم في بينترست، يعني ما عرفتش منين بالضبط، مي بحال دابا هذاك ديال الادعيه وهذا راه غنحط لي ليان ديال لي سيت منين خديتهم. هنايا لا بون اكسيون دو جور. غنقطع هاد لي دوكيومون غيعطوني 30 اكسيون، غادي نديرهم نتوما في بوكال بحال الادعيه، وكل نهار يبيجيو اون اكسيون اللي غيديروها في هذاك النهار، اون بون اكسيون يعني شي حاجه مزيانه غيديروها. بحال دابا هنايا انا نعطيكم مثال. دي بليزيور فوا سبحان الله، قول بزاف ديال المرات يقول الحمد لله. هنايا بحال دابا اوفر ان دو تي جوي ا ان انفون دون لو بوزوان، يعني ممكن شي نهار يدير الميناج في لي جوي ديالو ويهز داكشي نعطيو شي دوك هنايا البلايص اللي كياخذوا لي جوي مع الناس ويعاودوا يبيعوهم. سوري ا تي فوازان في ان بو ديسان بور لوفرير ا اون بيرسون، يعني هنايا بحال دابا يعطي الفلوس في الجامع كما قلت لكم. المهم عندنا 30 اكسيون هنايا طبعتهم حتى هما، غنقطعهم وغندير لهم لو بوكال ديالهم. هاد السيده هذه اللي صاوبات هادشي جزاها الله خيرا، راه دايراهم بحال ما هكا طبعتهم، ودايره داك البابي الكبير اللي غنعلق في فوالا باش يبان لكم. حتى هاد ليتيكيت اللي غنعلقوا في البوكال اللي غنلصقوا. كما قلت لكم للامانه هاد لي ليان ديال هاد فين لقيت هادشي راه غتلقاهم لتحت ديال الفيديو، كاش كيقولوا ليه صندوق الوصف. دابا غادي نبدا نصاوب الكالندري ديالي وغتبعوا معايا المراحل. هنايا كما قلت لكم راه ما لقيتش لي بواط دوري اللي بغيت، كنت باغا انا دوك لي بواط ديال اللي كيحطوا في لي بونبون في لي مارياج داكشي. من الزهر لقيت من الزهر لقيت غير لارجونتي. حتى لي بواط اللي لقيتهم صغيورين بزاف سافا با ما يهزوش ليا، لانه كل نهار غنحط لهم انا عندي جوج، يعني غنحط لهم دو بونبون ولا دو شوكولا، وعندهم اون كاستيون على الدين و دو بونبون اون كاستيون. صراحه ما كنتش فيهم مي ما غيقدونيش لهاد، دونك غنصاوبهم راسي. نتوما تاخذوا فكره، خليكم معايا. هي دابا فاش قطعت غادي نقول لكم شنو غادي نعطيكم واحد المثال. هنايا خديت هاد وحده من هاد لي باكي اللي صاوبت، غندير فيها سؤال. هادو ماشي اسئله، هذا سؤال غندير فيها سؤال صافي. غنلوح من هنايا جوج ديال القطع نقديه، يعني هما الدراري بجوج، وجوج ديال لي بونبون صافي. غنسد هذا بهذا الشكل هذا. كما قلت لكم ماشي اوبليجي ديروا بحال هذا الشكل، ممكن ديروا دوك لي بيتيت بواط ديال لي دراجي ولا شي انفلوب صغيور، وغادي نلصقوا في هذاك الطابلو الكحل اللي شفتوا. هنايا ماشي كلشي اسئله، عندك مره غنزرع لهم في وسط السيمانه شي حاجه بحال هكا. هنا كاينه فو ميريتي اون كلاس اليوم، ولا هنا اليوم غادي نشوفوا لو فيلم. هنايا اختاريت لهم لو فيلم ديال بلال، زوين هذا الفيلم. شي حاجه شي ولا كاينه وحده اخرى ما عرفت فين كاينه هنايا ديال غادي يوجدوا لا قلت لهم اللي غيختاروا المنيو ديال الفطور،
وعندهم نهار بوغ ماركي النهايه ديال الاسبوع ديال الصيام. غادي نهار الاخر في كل سيمانه غادي يميريتيو كادو، يعني ما غيكون لا سؤال لا والو، غادي تقول لهم يمشيو يجبدوا لو كادو، غنحطوا لهم تحت المخده ديالهم ولا شي حاجه، يعني غيكون عندهم بيس دارجون. وهادو راه كما قلت لك شي حاجه اللي هي بسيطه ماشي بالضروره. عرفتي راه انا دابا بنتي دايره لها غير هادو، غناخذ لها هادي ديال كاينين مرة غياخذوا افاس غومه ولا بغاسلي صغيور ولا شي لعبه هكا بسيطه صغيره. المهم انا هذه الفكره اللي دايره، مره في الاسبوع عندهم شي حاجه من غير السؤال، وفي نهايه كل اسبوع يعني نقول غيكون عندهم 4 ديال لي جوي صغار. وفي وسط السيمانه راه كما شرحت لكم الاسئله اللي غنقدروا نشرحوا لهم، يعني المهم باش يكون داك حتى في طبله الفطور يكون حتى داك المواضيع ديال النقاش وهذا اوتور ديال هذيك لا كيستيون، باش شويه في هذا الجو ديال الاجواء ديال رمضان والعباده، ويكونوا شويه يعرفوا الدين ديالهم. هذا ما كان، غنخليكم انا غنسالي هادشي كامل وعاد نبدا نلصق في لو طابلو ديالي. هي الفكره ديال الكالندري اللي قلت لكم كما شفتوا في المراحب. راه قطعت هادو بهذاك الورق اللي شريت، يعني درت فاصون يعني شويه صمعه بحال ديال الجماع، ولصقت الحروف ديال رمضان، زدت شويه انا حيت بقى لي ليسباز هادي كانت عندي. وهادو هما دوك لي بيتي كارطون. راه غادي نكمل هنا، مازال ما كملتش كلشي، غير باش نشارك معكم يعني الفكره في الفيديو. بحال ما هكا غادي يكون هذا الكالندري، غادي نساليه وغنلصقو في شي بلاصه في الدار، نلصقو في الصالون حدا فين غناكلو، باش كل ليله قبل الفطور غادي يحلوا وحده من هاد لي باكادو. المهم باش تاخذوا فكره على النتيجه النهائيه. هانتوما الفكره اللي قلت لكم ديال هذوك اللوراد الكبار ديال بابي سوا، كتجي بحال ماكا. هذا ماشي غير علقتها غير باش تشوفوا الفكره، مازال غنعاود نزيد وحدين اخرين من هادو. ها هو الهلال اللي شفتوني غير رسمته فوق هذاك البابي اللي فيه لي بريون، والنجيمات راه غنزيد وحدين اخرين غادي يهبطوا من هنايا. علقتها دابا غير باش تشوفوا، باش نشارك معكم الفكره هكا. غنجمع هادشي وما غنعاود نصاوبو حتى الليله ديال رمضان ان شاء الله في الليل، باش الصباح مني يصبحوا الدراري يلقاو هاد الديكوراسيون ويفرحوا، يكون عندها ديك ليفي سوربريز. دابا درت هاد لي سيغي باش تاخذوا نتوما فكره. راه باقي بالسلامه اسبوع، يعني باقي الوقت فين اللي بغا زعما يدير بحال هكا لا ديكوراسيون ديال رمضان.
بور كيقولوا لي بانيير. تا هما غادي نخلي لو لين ديالهم لتحت. تا هما تيبانو دوغي، ولكن راه غير تبعتهم مي تيعطيو هاد ليفي ديال الكليتاس في الدوغي. صافي درت بهم يعني شكلت بهم الكلمه ديال رمضان. غادي نقطعهم وغنوريكم اشنو النتيجه اللي غيعطيو. بس واقيلا خصني ندير في الجناب. ها هي النتيجه النهائيه. عطاتني ديك الكلمه ديال رمضان، علقتها ودرت عليها دوك لي غيرلاند باش يعطي دوك لي لوميير كيعطيو افي زوين. نتمنى الفيديو ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم وتعطيكم افكار وتتوما ديروا يعني ديكورات ولا ديزاكتيفيتي لوليداتكم في هذا الشهر المبارك. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو الى عجبتكم، وإلا كنتو اول مره كتفرجوا فيا ديروا ابوني. راه باقي جاي فيديوهات اخرين ان شاء الله، وباقي جاي جديد. كنقول لكم عواشركم مبروكه والى الملتقى.